Salam, dans la vidéo, nous allons les provisions pour dépréciation des titres de participation. Je nomme les titres de participation, des titres que tu l'entreprise dans un objectif stratégique. Tu peux sur le long terme participer à la gestion des entreprises. Ça veut dire que tu participes à la gestion. C'est les titres de participation qui sont des actifs immobilisés, des immobilisations financières. L'axe ديالهم هما les titres et valeurs de placement اللي غادي نشوفوهم في لا فيديو اللي خاصه بهم. Alors بالنسبه لي تيتر كاين شي حوايج خصنا نضبطوهم. اول حاجه هو انه خصنا نعرفوا لو كور داشا. شنو هو لو كور؟ كنهضروا على لو كور، ça veut dire le prix d'achat. سواء كيقولنا لو prix d'achat ولا لو كور داشا. داكوغ؟ هذاك لو prix d'achat بمثابه لا فالور دوريجين بالنسبه لي زيموبيليزاسيون اخرين. ومن بعد في لا فان ديال لاني تيكون عندنا لو كور اكطويل ديالهم اللي هي لا فالور اكطويل. تري بيان. بالنسبه لو تريتمون كونطابل تنتريتيو لا بارتي اللي تباعت الا كانت شي بارتي تباعت بوحدها، ولا بارتي اللي ما تباعتش تنتريتيوها بوحدها. دونك لا بارتي سي دي تنديرو ليها لا سيسيون، 3 زيكريتور ديالها في لا سيسيون، وبعض المرات ما تيكونوش 3 تيكونوا 2. بالنسبه ليكريتور الاولانيه بري سيسيون بحال سيسيون ديال لي زاكتيف اللي دوزنا. ليكريتور الثانيه هي انولاسيون ديال لا بروفيزيون دو ان موان 1. الا كانت شي بروفيزيون في العام اللي فات في ان موان 1 فتنضطروا نديروا ليها لانولاسيون. بيان سور حيت ملي كنبيعوا ما كتبقاش ديك البروفيزيون عندها اوبجي. داكوغ؟ اخر اكريتور هي السورتي. الا رديتو البال راه غادي نخدموا نفس الطريقه ديال التيغان والفون كوميرسيال، غير هو غنخدموا بلي كونت اللي خاصين بلي زيموبيليزاسيون فينانسيير، لي تيتر دو بارتيسيباسيون. بالنسبه لي الا ما كانتش اون بروفيزيون العام اللي فات فدون سو كا ما غتكونش عندي اكريتور ثانيه ديال انولاسيون دو لا بروفيزيون. هذه سالينا معاها. بالنسبه لليكريتور ديال ولا لو تريتمون ديال لا بارتي نون سيدي ولا لا بارتي كونسيرفي، فهذيك كنديروا ليها السويفي ديال لا بروفيزيون. ما كانتش اون بروفيزيون ولات عندي اون بروفيزيون، سافو دير يلاه ولا عندي لو كور اكطويل صغار من لو كور باش شريت، دون سو كا تنكونستاتي عليهم اون بروفيزيون، ولكن غير على لا بارتي كونسيرفي. هنا غنوريكم الطريقه غنتعاملوا بلي كونتيتي. داكوغ؟ بالنسبه الا كانت عندي اون بروفيزيون وباقا عندي اون بروفيزيون، صافي دير انه العام اللي فات كان لو كور صغار من لو كور باش شريت، وهذا العام ثاني لو كور صغار من لو كور باش شريت، دون سو كا سوا غادي يكون اجوستمون على اوس ولا اجوستمون على بيس، سوا غادي يكون البروفيزيون ديال هذا العام كبر من ديال العام اللي فات، دون سو كا غادي نديرو اجوستمون على اوس. وإلا كان عندي لو كور ديال هذا العام صغار من ديال بلوتو البروفيزيون ديال العام صغار من ديال العام اللي فات، دون سو كا غادي ندير اجوستمون على بيس. اولا بارفوا تندير انولاسيون الا ولا لو كور ديال دابا كبر ولا كيساوي لا فالور دوريجين. دونك بالنسبه لهاد لا بارتي نون سيدي، اول حاجه كنعرفوها هو واش كانت بروفيزيون العام اللي فات ولا ما كانتش. الا كانت بروفيزيون سوا غتبقى ولا ما غتبقاش، الا ما بقاتش غندير ليها الانولاسيون. الا بقات لا بروفيزيون سوا غادي ندير لها اجوستمون على هوس ولا اجوستمون على بيس. الا ما كانتش اون بروفيزيون، دون سو كا ولات عندي بروفيزيون غادي ندير لا constatation. On va voir tout de suite un exemple. شوفوا le traitement اللي تنديروا la partie CD ou la partie non CD. Alors, on a deux actions. On a les actions de l'entreprise bêta et des actions de l'entreprise alpha. بالنسبة لي données, bien sûr, تكون عندنا la quantité اللي شرينا، تكون عندنا le prix باش شرينا، le cours وهذا هو اللي قلت لكم هي la valeur actuelle العام اللي فات. هذا هو اللي تنقارنوه مع هذا باش نعرفوا العام اللي فات واش كان اون بروفيزيون ولا لا. بحال دابا العام اللي فات عندي 90 صغار من 100، دونك كانت اون بروفيزيون ديال 10. بيان سور هادشي اللي كنقول اونيتير، يعني على كل اكسيون بيتا كانت اون بروفيزيون ديال 10، يعني في الطوطال كانت اون بروفيزيون ديال 4000. بالنسبه لي تيتر الفا ما كانتش عليهم البروفيزيون. علاش؟ حيت 130 كبر من 120. حنا متى كتكون لا بروفيزيون ملي تكون لا فالور اكطويل صغر من لا فالور دوريجين. هاد لو كور ديال 2015 ما تنخدموش فيه في لا بارتي سي دي، هذا كنخدموا به في لا بارتي نون سي دي، لا بارتي اللي بقات عندنا. دونك في لا بارتي سي دي كنمشيو ديريكتومون لا سيسيون. قال لك او كور دو 2015 لونتربريز باعت، لونتربريز ا سي دي 200 اكسيون بيتا، لو بري باش باعت كل وحده هو 92 درهم. كوميسيون بونكير 200 درهم حيت لوبيراسيون كدوز عن طريق لا بنك، بالتالي تيكونوا دي
des commissions. Alors, l'écriture ligne il y a l'écriture du prix de cession. Je vais dire au fait de prix de cession, on va débiter la banque. Il y a par virement bancaire. Service bancaire, les commissions, ou état TVA récupérable sur charge. État TVA sur commission, sur charge. Où on va créditer le compte produit de cession des immobilisations financières. Alors, on doit calculer le prix de vente. Les هو هنا 75 14 هنا 51 41 هنا 61 47 وهنا 34 55 جوج. Alors بالنسبة للبري فحنا شحال بعنا؟ بعنا 200 actions كل وحدة ب 92. Donc 200 fois 92 هي 18400. هاد 18400 شحال غتقطع منا البنكة؟ غتقطع منا 200 درهم اوغ تاكس هي اللي غادي نحطو في السيرفيس بونكير ياك. تي في عقل عليها اللوطو ديال تي في هو 10%. طو هنايا 10%. 200 فوا 10% هي 20. دونك في التوتال لا بونك غتقطع ليا 220 يعني غتكون عندي 18400 ناقص 220 غتجيني 18180. هنا غنكون درت ليكريتور ديال بري دو سيسيون. من بعد هادو قلنا كانت عليهم اون بروفيزيون تري بيان. دونك غادي تكون عندي لا دوزيام اكريتور اللي هي انولاسيون دو لا بروفيزيون دو ان موان 1. غادي ديفيتيو لو كونت بروفيزيون pour dépréciation des titres de participation. On va créditer aux reprises sur provision pour dépréciation des IMO financières. هنا هادو في les provisions في les reprises financières 73 وبالنسبة للبروفيزيون pour dépréciation هنا 27 51. Alors, كيفاش كنحسبوا لا بروفيزيون؟ تو سامبلومون درنا 100 ناقص 90 اللي هي لا ديفيرونس بيناتهم فوا لا كونتيتي اللي تباعت. شحال لا كونتيتي اللي تباعت؟ هي 200. حيتاش غنانيلو لا بروفيزيون غير على لا بارتي اللي تباعت اللي هي 200. دونك شحال غادي تجينا في التوتال؟ هي 10 فوا 200 هي 2000. يعني هنا غتكون عندي 2000. هذه انيلاسيون دو لا بروفيزيون sur la partie CD. Quand on annule la provision à la partie CD, علاش annule la provision؟ حيت كانت عندي une provision باش عرفتها. كان لو كور في 31 2014 31 12 2014 كان لو كور يعني الثمن الحالي صغر من لو بري اللي شرينا النهار الاول. بيان سور بقات لي ليكريتور ديال السورتي اللي تنستعملوا فيها بيان سور لو كونت لو فامو كونت VNA des immobilisations financières CD 65 14 VNA des immo financière CD ou tiens crédité au titre de participation 25 10. Cette sortie, attention, sortie ما تنديروهاش بلو prix de vente وما تنديروهاش بلو cours, تنديروها بلو prix d'achat. Donc اشنو تنديرو؟ تنشدو la quantité CD fois le prix d'achat. شحال la quantité les CD؟ هي 200 fois 100 اللي هي لو بري باش شرينا. دونك في التوتال 20000. فوالا هذا لو كا اللي كتكون فيه ديجا كانت عندي البروفيزيون في العام اللي فات كنضطر ندير ليها لانولاسيون بالتالي تيكونوا 3 زيكريتور. غنشوفوا في هذا لو كا ديال لونتربريز الفا اللي ما كانتش عندي فيها اون بروفيزيون في العام اللي فات غادي تكون غير ليكريتور الاولانيه و ليكريتور الاخرانيه. الوغ خليت ليكريتور الاولانيه حيتاش نفسها غادي نخدم بها غير هو لي دوني غتجبدلو. شحال بعت في لي زاكسيون؟ شحال بعت في لي زاكسيون الفا؟ بعت فيهم 150. دونك لو بري غادي يكون هو 150 فوا 110 حيت بعت ب 110. دونك 150 فوا 110 هي 16500. كنحطو 16500 هنايا داكوغ.
من بعد لي كوميسيون. الوغ فيت اتونسيون، هنا لي كوميسيون عطاهم لينا بالتي تي سي، حنا خصنا نحطوهم هنا اور تاكس. اشنو غادي ندير؟ كوميسيون اور تاكس، غادي نشد 110 وغادي نقسمها على 1.1. علاش قسمت على 1.1؟ حيت عندي لو طو هو 10%، غتعطيني 100. دونك غادي نحط 100 هنايا في لا كوميسيون سيرفيس بونكير. تي في عليها هي 10، باش عرفتها درت 100 في 10% هي 10. وبيان سور غتبقى ليا 16500 ناقص 110، غتبقى ليا 16390. تنظن بان هاد لابارتي بري دو سيسيون اي تري سامبل، ما فيهاش ان بروبليم كاع صفه نهائيه. هاد لابارتي سي دي كلها ما فيهاش ان بروبليم. فين تيكون تعنكيش كيكون شويه في لابارتي اللي هي نون سي دي، ديك الاجوستمون ديال البروفيزيون هو اللي تيكون فيه شويه ديال صداع الراس. الوغ هنايا ما كانتش عندي بروفيزيون العام اللي فات، دونك ما غاداش تكون عندي دوزيام اكريتور، غندوز ديريكتومون للسورتي. غنديبيتي كيف قلنا بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي تيتر دو بارتيسيباسيون 29 في 51. باردون، هنا تنديبيتيو هادي ليكريتور ديال السورتي، دونك تنديبيتيو 65 14 اللي هي في ان ا ديزيمو فينونسيير سي دي. و تنكريديتيو تيتر دو بارتيسيباسيون هي 25 10. بيان سور لا كونتيتي سي دي بحال قبيله، لا كونتيتي سي دي فوا لو بري باش شرينا 150 فوا 120 اللي هو 18000. فوالا دونك لو كا اللي ما تكونش فيه العام اللي فات اون بروفيزيون كنديرو غير دوز اكريتور بري دو سيسيون او سورتي. دابا غادي نشوفو لو تريتمون ديال داكشي اللي بقى. شحال بقات عندي في البيتا؟ كانت عندي 400 بعت منها 200 بقات 200، وفي الفا كانت عندي 300 بعت منها 150 بقات 150. غادي نشوف اشنو غادي نتريتيو في هذيك بيتا والفا، كيفاش غادي نديرو لا تريتمون بطريقه سهله. غنحسبوا البروفيزيون ديال العام اللي فات، البروفيزيون ديال هذا العام، ونشوفوا واش غنديرو كونستاتاسيون، انولاسيون ولا اجستمون على هوس ولا اجستمون على بيس. الوغ بالنسبه لا بارتي نون سيدي، لا بارتي كونسيرفي، بقات عندي 200 اكسيون بيتا و 150 اكسيون الفا. غادي نحسب كل وحده فيهم نحط ليها بروفيزيون ديال العام اللي فات، بروفيزيون ديال هذا العام، بروفيزيون ديال العام اللي فات، بروفيزيون ديال هذا العام. هنا درت بي صافو دير بيتا، وهنا ا صافو دير الفا. الوغ بالنسبه لبيتا بداو بها هي الاولانيه 2014. غنشوفوا كل اكسيون شحال كنا خاسرين فيه، كل اكسيون شحال كنا خاسرين فيه. الوغ كنا خاسرين، غنخدم باش نسهل الامور، غنخدم باليونيتير وفي الاخر نضرب في لا كونتيت اللي هي هادو بجوج. فاش نبغي ندير لونجيسترومون كونطابل نضرب في لا كونتيت في الحساب هنايا باش نعرف غادي ندير في كل وحده، وهنا فاش نبغي ندير ليكريتور كونطابل غادي نخدم بلا كونتيتي. جو فوز انفيت انكم تخدموا بهاد لا ميثود حيت سي لي تري سامبل، احسن ما انك تبقى تخدم بالكونتيتي من الاول تقدر تلف. دونك غادي نشوفوا بالنسبه للبيتا 2014 كان عندي 90 وانا شاري ب 100، يعني كنت خاسر في كل تيتر كنت خاسر 10. تري بيان. 2015 لو كور 95، الا قارنتي مع 100 باقي خاسر ياك. شحال باقي خاسر؟ باقي خاسر 5. تري بيان. الوغ فاش كتكون اون بروفيزيون وكتبقى عندي اون بروفيزيون، شنو كنسميو هذا؟ خاصني ندير اجوستمون. الا كانت هادي كبر من هادي اجوستمون على هوس، هادي صغر من هادي اجوستمون على بيس. في هاد لو كان اللي عندي 2015 صغر من 2014، دونك شنو خاصني ندير؟ خاصني ندير اجوستمون على بيس. انا غادي نكتبها هنايا بور بيتا بي 2015 صغر بي 2014 automatiquement ajustement à la baisse. بالنسبة لألفا نفس الخدمة. 2014 واش كانت عندي اون بروفيزيون، كنت رابح في 2014 فاش كيكون لو كور كيساوي لو بري باش شرينا ولا كبر منه، دونك كان ما تكونش عندي اون بروفيزيون، يعني زيرو. هنا ما كانتش اون بروفيزيون. تري بيان. 2015 نشوفوا الا باقا ما كايناش راه غيان افير.
الا ولات عندي اون بروفيزيون خصني ندير كونستاتاسيون. ايفيكتيفمون الفا وليت خاسر فيها في 2015 كل اكسيون خاسر فيه 20 100 مقارنه 120 دونك عندي اون بيس ديال 20. يعني اش خاص ما كانتش عندي اون بروفيزيون ولات عندي اون بروفيزيون خاصني ندير اجوستمون خاصني ندير كونستاتاسيون. دونك بور الفا on doit constater une provision. Alors, بالنسبة l'écriture ديال الconstatation قلنا كتشبه l'écriture ديال ajustement à la hausse و l'écriture ديال annulation كتشبه ajustement à la baisse. حنا غادي نبداو بالبيتا. بالنسبة في الامتحان إلا كانوا عندي شي وحدين عندهم نفس التريتمون يعني نفس l'écriture comptable يعني الكونستاتاسيون مع لاجوستمون على هاوس نجمعهم والانيولاسيون مع لاجوستمون على بيس حتى هما نجمعهم باش كومسا ما يكونوش عندي بزاف ديال لي زيكريتور كونطابل وما نبرزطش المصحح نكثر عليه لي زيكريتور. الوغ غادي نديبيتي بروفيزيون pour dépréciation des titres de participation, une crédité reprise sur provision pour dépréciation des IMO financières. هذه l'écriture ديال ajustement à la baisse. Alors كيفاش غادي ندير l'ajustement à la baisse؟ نورمالمون كيدار لا ديفيرونس ياك يعني 10 ناقص 5 غادي ندير كل وحده شحال باقي عندي انايا في بيتا باقي عندي 200 دونك شتي الامور كتسهل ملي كنخلي لا كونتيتي هي الاخرانيه عاد كنخدم بها لان غادي تجيني 5 في 200 هي 1000. هذه ajustement à la baisse de la provision sur TP bêta. وبالنسبة لي كونت هنا بيان سور 29 51 وهنايا 73 92. وغادي نشوفو تو دو سويت لو تريتمون l'écriture comptable اللي غادي نديرو les actions alpha. Alors pour les actions alpha قلنا عندنا constatation. الكونستاتاسيون بحال l'ajustement à la hausse. Donc غادي نديبيتيو dotation aux provisions pour dépréciation des IMO financières pour un crédité provision pour dépréciation des titres de participation. soit دير 20 ناقص 0 ولا دير ديريكتومون 20 فوا هذه دير كل وحده فوا 150 هي 3000 كل وحده. في الليبيلي constatation de la provision sur les TP alpha. وبالنسبة لي كونت لو كونت اللي غادي نديرو به constatation كاين في لي دوطاسيون فينونسيير 63 92 وهنايا 29 51. فوالا دونك دابا شفنا كيفاش كدوز ليكريتور ديال لا بارتي سي دي في لي دو سوا ملي كتكون 3 زيكريتور و 2 زيكريتور وشفنا لاجوستمون اللي قلنا سوا غتكون فيه لاجوستمون على هوس ولا لاجوستمون على بيس ولا كونستاتاسيون ولا انيولاسيون. بحال دابا هنايا درنا اجوستمون على بيس ياك ودرنا كونستاتاسيون. الوغ زدت هنايا سيغما اي اي ام باش نديرو لي دو كلمه مازال لينا اللي هما اجوستمون على هوس و انيولاسيون. الوغ هنا لونتربريز نا ريان سيدي سا فو دير ان بقاو عندنا لي تيتر كاملين. دونك لا بارتي نون سيدي ايغال بالنسبه لسيغما 100 وبالنسبه ل اي ام 200.
بقاو عندك كلشي هنا ما كايناش اون بارتي سي دي بحال هكا قبيله مكتب بي 2014 بي 2015 اليوم بجوج دونك بروفيزيون 2014 بالنسبه لسيغما وبروفيزيون 2015 هي بالنسبه لسيغما وعاوتاني بروفيزيون 2014 بالنسبه ل AIM وعاوتاني بروفيزيون 2015 بالنسبه ل AIM نفس لو تريتمون. الوغ 130 الى قارنتها مع 150 كاينه اون بروفيزيون ديال شحال ديال 20. 2015 180 كبر من 150 يعني ما بقاتش اون بروفيزيون زيرو يعني بور سيغما خصنا نديرو annulation. On doit annuler la provision ديال 2014 حيت ما بقاتش ولات زيرو بحال قبيله ملي كانت زيرو ولات اون بروفيزيون درنا كونستاتاسيون دابا كانت اون بروفيزيون ولات زيرو صافي دير خصنا نديرو انولاسيون. بالنسبه ل AIM كانت عندي اون بروفيزيون في 2014 ديال شحال حتى هي ديال 20 230 250 ناقص 230 هي 20. بالنسبه ل 2015 باقا عندي اون بروفيزيون ديال 50. الوغ عندي بروفيزيون ديال 2015 كبر من ديال 2014 دونك بور AIM بي 2015 كبر من بي 2014 ça veut dire غادي ندير ajustement à la hausse. بالنسبه لي زيكريتور راه ajustement à la hausse بحالو بحال ديال constatation و l'annulation بحال ديال ajustement à la baisse déjà درناها في l'écriture ديال la partie CD. Alors pour sigma on éviter provision pour dépréciation des TP ou reprise sur provision pour dépréciation des IMO financières. 73 92. هنا اشنو قلنا غادي نانيليو 20 على كل اكسيون وانا شحال باقي عندي 100 دونك 20% هي 2000. في libellé bien sûr annulation de la provision sur les actions sigma. بالنسبه AIM قلنا شنو غادي نديرو ajustement à la hausse اللي بحالو بحال constatation donc dotation aux provisions pour dépréciation des IMO financières 63 92 وهنايا provision pour dépréciation des TP 29 51. L'ajustement غادي نديرو 50 ناقص حتى تكون بلا ديفيرونس 50 ناقص 20 on va multiplier fois la quantité اللي هي حنا في AIM هي 200 donc 30 fois 200 هي 6000 وهنا 6000 ou bien sûr في libellé ajustement à la hausse de la provision sur les actions AIM. Voilà donc c'était le tout pour le traitement des titres de participation. Bien sûr, au moins, sont très simples. باقي عندنا le traitement des titres et valeurs de placement. كاينين شي حوايج كيتشابهوا فيهم كاينين شي حوايج مبدلين باش في الاخر نتعلموا كيفاش نعمروا لانيكس بحال اللي شفنا في لي كريونس كليون كاين واحد لانيكس واحد طابلو انيكس كيعمر حتى هنايا كاين واحد لو طابلو انيكس كيتعمر اللي غنشوفوه في لي بروشين فيديو ان شاء الله.